السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله من بعد ما درت لا سوليسيون راسيونيل وكوميرسيال درت لكم واحد بتي اكزامبل. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي ندير لكم لو كور ديال لو تو بروبورسيونيل و لو تو ايكيفالون اللي هو واحد البارتي مهمه بزاف في الكور ديال لي زانتيري كومبوزي. بها تخدموا في لي زوطرو شابيتر، بها تخدموا في لي زومبران اللي غادي نشوف ان شاء الله، وبها تخدموا في لي زانويتي، وبها تخدموا في توت لي زيكزارسيس. دونك هاد لا بارتي مهمه بزاف، يعني خاصكم اوبليجي تعرفوها. دونك غنبدا لكم باول وحده وهي لو تو بروبورسيونيل. كي دير تحسب لو تو بروبورسيونيل، لو تو بروبورسيونيل. اذا قبل ما نعطيكم كي ديروا تحسبوا لو تو بروبورسيونيل خاصني نعطيكم شنو هي المعنى انيوال مونزويل انسي دو سويت. ديجا كنت عطيتها لكم في ذاك الفيديو، مي ما فيها باس نولي نعاودها لكم حتى في هذا الفيديو باش تكونوا عارفينها حيت بها غنخدم. دونك فقلت لكم ديجا الانيوال المعنى ديالها انيوال، المعنى ديالها هي ان نو، يعني كنهضر على 12 موا، يعني كنهضر على 12 موا، يعني كنهضر على عام كامل. هذه انيوال. مونزويل المعنى ديال مونزويل يعني هي ان موا، يعني كنهضر على شهر، يعني كنهضر على شهر. بمونزويل يعني بي المعنى ديالها هي النصف. بمونزويل يعني هو نص الشهر، يعني النص ديال الموا. وشحال النص ديال الموا؟ هو 15 يوم، هو 15 جوغ. دونك هذا بمونزويل. كاينه تريمستريال، كاينه تريمستريال يعني هي 3 موا، يعني 3 شهور من العام، هي 3 شهور تريمستريال. كاينه كادريمستريال، كادريمستريال قلنا هي 4 موا. هادشي ديجا عطيتو لكم في زانتيريسان، يعني ديجا عطيتو مي بغيت نعاودو، يعني 4 موا. كاينه كذلك سيمستريال، سيمستريال هي 6 موا. سيمستريال كاينه كذلك دوميستريال هي 2 موا. تا دوميستريال كاينه اللي هي 2 موا، دوميستريال هي 2 موا تا هي كاينه. دونك هادو هما اللي كاينين، هادو هما اللي كيتعطاو ديما، وغالبا اللي كيتعطاو هما هادو. تال سيمين دوميستريال ديال 2 موا قليل فاش كتعطاو كاكسبسيون، مي اللي كيتعطاو بزاف هما هادو، يعني انيوال مونزويل بمونزويل تريمستريال اي كادريمستريال اي سيمستريال، و سورتو الانيوال مونزويل و سيمستريال و تريمستريال. هاد 4 كيتعطاو كاع بزاف. عندك الانيوال مونزويل تريمستريال سيمستريال، هادو كاع كيتعطاو بزاف. بون دابا باش نحسب لو تو بروبورسيونيل شنو هي العلاقه العامه؟ العلاقه العامه كنقبط لو تو كا est égal le taux sur K, le taux d'intérêt sur K. Et donc avec شنو هي K؟ هو le nombre des fois. Et donc le K هو le nombre des fois. المعنى ديال K هو le nombre des fois. المعنى مثلا انا بغيت نحسب لو طو مونزويل، دونك غادي نمشي لكم وحده بوحده، يعني بلو طو بروبورسيونيل. دابا بغيت نحسب لكم لو طو مونزويل، ف بيان سور لو توكا يعني ديما حفظوها هكا. هاد العلاقه دائما هاد لو توكا هو لو تو اللي كيكون صغير، يعني هاد كا كتكون صغيره. ايتيغال لو تو دانتيغ اللي كيكون هنا خاصو يكون كبير، ماشي لو تو النسبه ديالو اللي كتكون كبيره، لا، يعني داك هذا اللي خاصو يكون كبير، هذا هو المعنى. فمثلا لو توكا قالك حسب لي لو تو مونزويل، ياك ها هو غنحطو هنا بواحد لو تو انيوال. اذا انيوال هي اللي خاصها نحطها هنايا، يعني هو الكبير، حيت انيوال قلت لك انا فيها ان نو او 12 موا، وانا كنعرف بان الانيوال كتكون كبر من هاد المونزويل هي ان موا، حيت ان نو هي 12 موا راه كبر من ان موا. اذا اوبليجي خاصني لو تو صغير اللي هو خاصني نحطو هنا، هو لو تو كالي هو لو تو مونزويل مثلا الا بغيت نحسبو، ايتيغال لو تو اللي خاصني نحطو هنايا في البسط هو لو تو اللي كبير اللي هو الانيوال، يعني الانيوال راه كبير. مثلا قالك عطيني لو تو بمونزويل، وانا بمونزويل عارف فيه كان جور، بالنسبه لواحد لو تو اللي عاطيه لي اللي هو مثلا كادريمستريال اللي هو 4 موا. دونك شكون اللي كبير وشكون اللي صغير هنا؟ كادريمستريال هو اللي 4 موا هو اللي كبير، دونك هو اللي غنحطو هنايا، والبيمونزويل اللي فيها غير كان جور اللي صغير هو اللي غنحطو هنايا. يعني وهاد كا هو لو نومبر دي فوا، يعني كنقول هاد الكبير شحال فيه من الصغير. صافي، هذا هو الطريقه باش كتحسب لو تو بروبورسيونيل. انا عطيتها لكم واحد الميثود تكنيك زوينه، يعني باش عمركم تغلطوا فيها. فمثلا دابا انا نعطي لكم يعني بجميع لي طو، بغيت نحسب لو تو مونزويل وكلشي غيكون دابا بارابور لو تو انيوال، يعني غنخدم بلو تو انيوال. يقدر يكون مثلا بغيت تحسب لو تو مونزويل ويكون بارابور لو تو تريمستريال باغ اكزومبل. دونك في اتونسيون. دونك دابا نعطيكم انا بغا مثلا قالك حسب لو تو بروبورسيونيل لو تو مونزويل، يعني ولو تو انيوال هو اللي كيكون دوني.
يعني غنخدم بارابور الانويال. اذا شنو قلت لكم هنا في العلاقه؟ كنقبط لوطو الصغير يعني المونزيال ان موا يعني هو الصغير هو اللي غنحطو هنا ايتيغال كوا لو طو انويال. صافي دابا عطاك لو طو انويال هو اللي دوني يعني لو طو الكبير هو انويال. صافي العام فيه 12 موا دونك كبير على المونزيال. وكنقسمو على لو نومبر دي فوا اللي هو كا. اذا كا يعني هذا شحال فيه من هذا يعني الانويال كنقول شحال فيه من المونزيال يعني 12 موا شحال فيها من ان موا. كنقول ان موا 2 موا 3 موا 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 فيه 12 المره هي اللي كنجيو نقسمها هنا 12 يعني باش نلقى لو طو مونزيل ولا لو طو صغير يعني لو طو اني كيكون ديجا دوني مثلا 2% كنقسمها على 12 يعني 2% هي 0.02 على 12 وكيعطيني يعني لو طو مونزيل. داكور دونك دابا هذا الكور هذا مهم هذا بارتي غير تبعوني بشويه. دابا مثلا قال لك عطيني لو طو بيمونزيال دائما بارابور لو طو انيول عطيه لك دوني. اذا لو طو بيمونزيال كنجي كنقبط البيمونزيال هو كنجي هو الصغير. اذا الكبير هو اللي عطاني اللي هو لو طو انيول ديما الكبير كيكون هنا والصغير كيكون هنا. لو طو كا هو لو طو صغير ايتيغال لو طو على لو نومبر دي فوا. هاد لو طو اللي كيكون هنا خاصو يكون كبير اللي هو انيول دونك العام راه فيه 12 موا و 12 موا ماشي 15 جور 12 موا بيان سور كبير على 15 جور كبيره عليها. اذا هنا لو طو انيول كنقسمها على لو نومبر دي فوا اللي كا. اذا هنا شنو كنقول انيول اللي هو 12 موا شحال فيه من 15 جور. اذا 15 بلس 15 هي ان موا ها هي 2 15 بلس 15 هي ان موا ها 4 يعني ها هي 2 موا عاد يلاه داز 2 موا هي 4 وهي غادا. اذا الا كان ان موا 12 موا شحال فيه من ان موا فيه 12 اذا 12 موا شحال فيه من 15 جور يعني كتقبض ديك 12 وكتضربها فوا 2 يعني مضروبه في جوج يعني هي 24. وإلا جيتو اصلا تحسبوها بصبعكم 15 هي شهر يعني ها جوج 15 ها شهر ها شهرين ها 4 3 شهور ها 6 4 شهور ها 8 5 شهور ها 10 6 شهور ها 12 عاوتاني 6 شهور الثانيه هي 12 زائد 12 هي 24 دونك لو نومبر دي فوا هي 24 يعني تصبر هي 4 دونك هنا كنقسم على 24 ولو طو اني كيكون دوني. المهم دائما لو طو الكبير كيكون هنا ولو طو الصغير كيكون هنايا. قال لك حسب لو طو مثلا تريمستريال ديال 3 موا. اذا كتحط هنا لو طو تريمستريال ايتيغال عاطيك لو طو اني هو لو طو الكبير على لو نومبر دي فوا. اذا العام هي 12 موا شحال فيه من 3 موا 3 6 9 12 فيه 4 فوا يعني كتقسم على 4. ها انت لقيتي لو طو تريمستريال. قال لك عطيني كادريمستريال ديال 4 موا يعني لو طو الصغير شنو هو لو طو كادريمستريال هو عاطيك ديما لو طو انيال. اذا قلنا كتقسموا على لو نومبر دي فوا. اذا لو نومبر دي فوا يعني العام 12 موا شحال فيه من 4 موا 4 8 12 يعني فيه 3 فوا. اذا قلنا كتقسم على 3. اذا مثلا قال لك عطيني ديال السيمستريال يعني بهذه الطريقه كتحسب لو طو بروبورسيونيل يعني فريمون فاسيل. يعني كتجي كتقول دائما هو عطاك لو طو انيال دوني يعني كتقول عاوتاني 12 موا شحال فيه من 6 موا 6 12 يعني 2 فوا. اذا كتقسم على جوج اذا وكتلقى يعني لو طو سيمستريال. دابا لنفرض هنايا جا هاد المره عطاك لو طو مونزيال دوني هو اللي عطاك دوني وقال لك انا بغيت لو طو انيال يعني لو طو كبير. فكتطبق نفس العلاقه كتقول الا كان لو طو الصغير اللي هو لو طو مونزيال ايتيغال لو طو الكبير اللي هو لو طو انيال على لو نومبر دي فوا يعني العام الكبير شحال فيه من الصغير يعني العام شحال فيه من ان موا فيه 12 فوا. اذا شنو هو لو طو انيال اللي بغيت انا نكالكوليه كتقبط كدير العكس كتقبط لو طو مونزيال الصغير وكتضربو في لو نومبر دي فوا. اذا الا كان لو طو الصغير هو لو طو الكبير على لو نومبر دي فوا فلو طو الكبير هو لو طو الصغير فوا كدير لانفيرس يعني كتضربو في لو نومبر دي فوا. يعني من هاد العلاقه يمكنلك تخرج اللي بغيتي يعني كتحط لو طو الصغير اللي هو لو طو الكبير على لو نومبر دي فوا ابخي كتخرج اللي ما عندكش. كان عندك هذا وما عندكش هذا كدير هذا كيساوي هذا في هذا. كان ما عندكش هذا وعندك هذا كتقبط هذا وتقسمو على هذا كيعطيك هذا. يعني فريمون كتطبق نفس العلاقه اللي هي لو طو كا ايتيغال لو طو سور كا وهذه هي الطريقه ديال لو طو بروبورسيونيل. دابا نغيو مثلا هنا قال لك بغيت لو طو مونزيال ولكن هنا ما عطاكش لو طو انيل هو اللي دوني يعني عطاك مثلا لو طو هذا تريمستريال هو اللي دوني. اذا دابا انا غنخدم لو طو مونزيال بلو طو تريمستريال. اذا شكون هو لو طو الصغير هو لو طو مونزيال هو ان موا. اما لو طو تريمستريال اللي عطيه لك راه هذيك 3 موا يعني 3 موا كبيره من ان موا. اذا لو طو تريمستريال هو اللي كيكون هنا وكنجي كنقول 3 موا شحال فيها من ان موا يعني
واحد جوج ثلاثة 3 فوا. اذا هذاك لو طو تريمستريال كنقسمو على 3 هو اللي كيعطيني لو طو مونزيال. سا فو دير انا لو طو اللي عطاني هنا هو لو طو تريمستريال. اذا خاصني نشوف لو طو كبير اللي هو لو طو تريمستريال اللي هو 3 موا شحال فيه من لو طو صغير اللي هو لو طو مونزيال. مثلا جا قال لك انا بغيت لو طو تريمستريال 3 موا، جا وقال لك انا بغيت لو طو تريمستريال بواحد لو طو سيمستريال ديال 6 موا، بواحد لو طو سيمستريال ديال 6 موا. اذا شنو كندير هنايا؟ كنقول لو طو الصغير اللي هو لو طو تريمستريال مثلا ها هو ايتيغال لو طو سيمستريال، لو طو كبير يعني 6 موا اكبر من 3 موا على لو نور دي فوا. يعني كنقول 6 موا شحال فيهم 3 موا، 6 موا شحال فيها 3 6 يعني 2 فوا. يعني داك لو طو سيمستر كنقسمو على جوج. وإلا بغيت لو طو سيمستر وكان عندي تريمستر دوني يعني كندير لانفيرس، كنقبط لو طو تريمستر وهو اللي كنضربو في لو نور دي فوا، يعني كنضربو فوا 2 باش كيعطيني لو طو سيمستر، يعني كندير لانفيرس. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لو طو بروبورسيونيل. يعني هذه هي الطريقه باش كتحسبها. هذه بالنسبه لو طو بروبورسيونيل. بالنسبه لو طو ايكيفالون، فمثلا انا بغيت لو طو انيول نحسبو، فلو طو انيول يعني لو طو كبير ايتيغال هو لو طو انيول سور لو نور دي فوا. كنقول العام شحال فيه من عام اون سول، يعني لو طو انيول هو دونك ما يمكنش هنا نحسبو بلو طو بروبورسيونيل. دونك خاصني ندير لو طو ايكيفالون. يعني ليغاليتي اونتر، اش كتعني ايكيفالونس؟ يعني هي ليغاليتي اونتر لي دو فالور. يعني ليغاليتي اونتر لي دو كوا؟ غادي ايغاليتي اونتر لي دو فالور اكيز، منطلقا منهم غادي نلقى لو طو ايكيفالون. دونك بوغ لو طو ايكيفالون يعني كي ندير نحسبو هنا ديما يعني كيحدد لك كيقول لك باش تحسب. الا قالك بالبروبورسيونيل كتحسب بالبروبورسيونيل، قالك بالايكيفالون كتحسب بالايكيفالون، ما قالكش من الاحسن حسب بالبروبورسيونيل حيت ساهل. ديك الساعه دير اللي بغيتي. هي من الاحسن دير بروبورسيونيل سا فيدير ساهل. داكور. دونك لو طو ايكيفالون هادو كيف ما هما، هادي عندها ديمونستراسيون. فملي نقول لك حسب لي لو طو ايكيفالون، من الاحسن في لو جور دو ليكزامان ان شاء الله ملي تجي تحسب لو طو ايكيفالون دير هاد لا ديمونستراسيون انا نعطيك. هنا كيعرفك فاهم اكسبليكي، ماشي تجي تحط له يعني لو طو نيشان ودير ابليكاسيون نيميريك. ديما كنقول لك اكسبليكي باش تجيب لي فا. دونك لو طو ايكيفالون، عفوا هنايا وقيلا ما كتبانش الكاميرا مزيان. Bon, le taux équivalent qui can dire il donne qu'une égalité entre les deux valeurs acquises. يعني CNA est égal à CN2. إذا les valeurs acquises في l'intérêt composé شنو هي العلاقة ديالها؟ إذا CNA est égal هي C0 facteur 1 plus le taux كنسميه K à la puissance K مثلا est égal يعني C0 1 plus taux à la puissance N. هذه هي العلاقة. هنا عوضتها بK est égal إذا C هذه هي C0 1 plus taux K prime à la puissance K prime. هذه هي العلاقة ديال لا فالور اكيز هي سي 0 1 بلس طو على بويسونس. إذا هي اللي طبقت، ما درت والو كأن طبقت العلاقة اللي درتها في الانتيغي كومبوزي. بون سي 0 هنا تولي هنا كانت جودة تولي هنا على يعني كوريسبون تولي سي 0 على سي 0 فاكتور 1 بلس لو طو K à la puissance K est égal à 1 plus le taux K prime à la puissance K prime. مزيان. إذا سي 0 على سي 0 بقات واحد، يعني ولات 1 بلس لو طو K à la puissance K هو 1 بلس لو طو K prime à la puissance K prime. فنورمالمون انا في هاد لو طو ايكيفالون يعني انا بغيت واحد لو طو مونزيال مثلا، ولا لو طو كادريمستريال ولا سيمستريال ولا انيوال، فهذاك لو طو اللي بغيت هو اللي كنبوزي انا هذاك لو طو كا، هو اللي كنبوزي داك لو طو كا. فمثلا يعني هنايا امبوزي لو طو كا شنو كندير؟ اذا بما اني امبوزي اذا خاصني نتخلص من هاد الاس، فباش نتخلص من هاد الاس خاصني نضرب في المقلوب ديالو. إذا اش كندير؟ كندير 1 بلس لو طو كا على بويسونس كا فوا 1 سور كا، حيت كا في المقلوب ديال 1 سور كا، كا مع كا مشات غتولي 1 بلس لو طو كا، باش لو طو كا يمكن نخرجو دغيا. ولكن الا ضربت هنا في المقلوب حتى هنا خاصني نضرب في المقلوب، صافي كاين ليغاليتي. يعني حتى هادي 1 بلس لو طو كا بريم على بويسونس كا بريم خاصني نضربها في 1 على كا، صافي حتى هادي ضربتها في 1 على كا، إذا حتى هادي غنضربها في 1 على كا. إذا هادي مشات بقات 1 بلس لو طو كا est égal 1 plus le taux K prime à la puissance K prime sur K. Donc هذه هي لا ديمونستراسيون. هادشي كله باش نلقى داك لو طو كا اللي عليه العمل، وهاد لو طو كا بريم كيكون عاطيه لك دوني. يعني لو طو كا هي 1 plus le taux K prime à la puissance K prime sur K moins 1. يعني هاد بلس ا ولات هنا موان ا. اذا وانا خرجت هذاك لو طو اللي بغيتو بالايكيفالون. غنعطيكم بتي اكزومبل. مثلا دابا انا درت هاد لا ديمونستراسيون لقيت هاد العلاقه. دابا السيد قال لك اعطيني واحد لو طو ايكيفالون اللي هو مونزويل بواحد لو طو انيوال.
بواحد لو طو انيول اللي عاطيه لك دوني. اذا انا لو طو اللي بغيت نلقى بالايكيفالون هو لو طو مونزيال. اذا اش كندير هنايا؟ كندير هاد العلاقه نيت، يعني هادي كندير لا ديمونستراسيون وكنقول بان واحد زائد لو طو مونزيال على بويسونس ام، ça veut dire mensuel اس ام يعني mensuel est égal، يعني انا لو طو انيول عندي دوني 1 بلس لو طو انيول على بويسونس انيول، ياك هكا كوريسبون. بما انني بغيت هذا دونك خاصني نتخلص من هذا الاس، يعني هاد 1 بلس لو طو مونزيال على بويسونس. بعدا انا ديما كنقول العام شحال فيه من مونزيال، حيت هذا مونزيال، اذا كنقول بعد العام شحال فيه من مونزيال، يعني ان موا دو موا يعني 12 فوا. راني قلت هادي، يعني كندير هنا اس 12 1 بلس طو انيول على بويسونس. اذا الانيول يعني العام شحال فيه من عام، اون سول فوا. 12 موا شحال فيه من 12 موا، اون سول فيه وحده اللي هي عام، يعني اس واحد. هادو بعدا كنحددهم. دابا انا بغيت هاد لوطومونزي دونك خاصني نتخلص من هاد الاس، كنضاف المقلوب ديالو، كندير هاد لا ديمونستراسيون، يعني 1 بلس لوطومونزيال اس 12 في 1 على 12 هي مشات، ضربت انا في المقلوب انا نضاف في المقلوب، هي 1 بلس لوطو انيول اس 1 في 1 على 12. دونك هادي مشات بقات 1 بلس لوطومونزيال هي 1 بلس لوطو انيول اس 1 على 12. اذا قلنا هاد زائد واحد كتولي هنا ناقص واحد، باش كنلقى لو طو مونزيال هي 1 بلس لو طو انيول كيكون دوني اس 1 على 12 ناقص واحد. دونك كنكون لقيت لو طو مونزيال. دونك هذه هي الطريقه باش كتلقى الايكيفالون. ديما اللي كتبوزيه هنايا هو داك لو طو اللي بغيتي تلقاه اس داك الشيء، واش مونزيال ولا بي مونزيال اي انسي دو سويت، اي تيغال كدير 1 بلس لو طو هذاك اللي عاطيه لك دوني اس، وكدير لو نومبر دي فوا هنا العام شحال فيه من داك الشيء تو سامبلومون. مزيان. من بعد كدير هادي، يعني الحاجه اللي بغيتيها اللي كتخلص من الاس ديالها كتضربها في المقلوب. الا ضربتينا في المقلوب حتى انا كضرب في المقلوب. ها هي اللي درت انا 1 على 12، ومن بعد هاد واحد كتغدو هنايا وكتلقى داك لو طو اللي بغيتي. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لو كا. عندي لكم واحد ليكزامبل ضروري باش تزيدوا تفهموا مزيان هاد لي كا. اذا اكزامبل باش نغلق. دونك هذه هي الطريقه باش كتحسب لو طو بروبورسيون ايكيفالون فريمون فاسيل. اذا اكزامبل غادي يقول لك كالكولي لو طو. هذا راه كتعطى ديما بحال هكا، كتعطى في شو سميتو في لو جور دو ليكزام عليها 2 بوين ولا 1 بوين ولا 3 بوين كاع، مي غالبا كتعطى عليها سوا 1 بوين ولا 2 بوين. كتعطى ديما بهذه الطريقه. كيقول لك كالكولي لو طو تريمستريال. هذا راه خديتها اصلا من اكزام، هذا راه من اكزام خديتها، يعني هادي بحال كيعطيها لكم باش كتحاربوا الصفه وصافي. كالكولي لو طو تريمستريال ايكيفالون، ها هو قالها ايكيفالون، حيت ملي كيحدد لك كتخدم داكشي اللي يحدد لك، ما قالكش خدم الاحسن بالبروبورسيونيل حيت ساهله. ايكيفالون او طو سيمستريال، او طو سيمستريال دو كوا. ها هو عطيك لو طو سيمستريال ديجا دوني. اذا انا قالك بالايكيفالون، اذا لو طو انا اللي بغيت، اذا ندير ريبونس. هذه اولا ريبونس. اذا انا قالك عطيني لو طو تريمستريال ايكيفالون بواحد لو طو سيمستريال اللي دوني. اذا انا ديما الا بغيت الايكيفالون شنو قلت كدير اون هذا الطريقه ديال الجواب. كتقول ديما سي ان ا هي سي ان 2 كوريسبون سي 0 1 بلس طو ك على بويسونس ك هي سي 0 1 بلس طو ك بريم على بويسونس ك بريم، يعني كدير ديمونستراسيون. دونك انا ما نضيعش الوقت، صافي انا عاد درتها دابا. يعني لقيت في التالي بان 1 بلس طو ك على بويسونس ك يعني سي 0 على سي 0 1 1 بلس طو ك بريم على بويسونس ك بريم. داكور. دونك انا لو طو كا هو اللي نبوزي داك لو طو اللي بغيت اللي هو لو طو تريمستريال، حيت هو اللي قال كالكوليه. اما لو طو سيمستريال هو عاطيه لك دوني. اذا غادي ندير 1 بلس لو طو تريمستريال على بويسونس تي est égal 1 بلس لو طو اللي عاطي لي دوني اللي هو السيمستر على بويسونس اس. ودائما كنقارن العام، يعني في الايكيفالون كنقول العام شحال فيه من هذا الشيء. اذا العام شحال فيه من تريمستر، شحال فيه من 3 موا، 3 3 6 9 12 يعني 4 فوا. يعني غندير 1 بلس لو طو تريمستر على بويسونس 4 est égal 1 بلس لو طو سيمستر يعني 6 موا شحال فيه من عام. عام شحال فيه من 6 موا 6 12 يعني 2 فوا، يعني اس جوج. ملي كنلقى الاسات، اذا دابا انا بغيت لو طو تريمستريال هو اللي قال لك حسبو. اذا خاصني نتخلص من هذا الاس، يعني 4 نضربها في 1 على 4. اذا انت هاد جوج نضربها في 1 على 4 اللي هو المقلوب. اذا يعني 1 بلس لو طو تريمستريال الا درت 4 في 1 على 4 مشات بقات هادي. غادي تولي لنا 1 بلس لو طو سيمستريال ا بويسونس 2 سور 4، يعني جوج في 1 على 4، حيت هنا ضربت في 1 على 4 هي ان دومي.
Donc, يعني le taux trimestriel est égal à 1 plus le taux semestriel à la puissance de 2 quarts هي 1 demi moins 1. إذا هذا هو le taux trimestriel. و لو تو سيمستر ها هو كتعوضو. اذا كدير 1 زائد 5% أس 1 على 2 ناقص 1 في الكالكولاتريس كتلقى لو تو تريمستريال. ابخي دونك دابا مابقاش نضيع الوقت في الكالكولاتريس، دابا غنبقى نعطيكم غير الطريقه حيت غادي نوريكم كيديروا تحسبوا في الكالكول، دونك باش مابقاوش نضيعوا الوقت. وفي التالي كتعاود السؤال كتقول لو تو تريمستريال ايكيفالون او تو سيمستريال دو 5% اي وكتحط لو شيفر او لو بورسونتاج اللي لقيتي. إذا هذا هو لو كومونتير، كتقول لو طو تريمستريال ايكيفالون او طو سيمستريال دو 5% اي وكتحط داك لو شيفر اللي لقيتي او داك البورسونتاج اللي لقيتي. بون هادشي اللي كاين بالنسبه للايكيفالون. هذا ابسط مثال تعرفوا به تحسبوا. دابا نديرو البروبورسيونيل. ثانيا كيقول لك عاوتاني نفس السؤال هكا كيتعطى في ليكزامبل بحال هكا كالكولي لو طو مثلا سيمستريال proportionnel هو قالك proportionnel au taux مثلا au taux bimensuel de 3% par exemple. إذا ملي كيقول calculer le taux semestriel proportionnel إذا نطبق le taux proportionnel واحد لو طو بيمونزيال اللي عاطيه لك 3% ديجا. اذا بلو طو بروبورسيونيل عندي العلاقه اون كتحط لو طو كا هو لو طو سور كا يعني لو طو اذا كوريسبون لو طو كا قلنا هو لو طو صغير. شكون اللي صغير عندي هنا؟ واش بيمونزيال ولا سيمستريال؟ بيمونزيال. اذا كندير هنا لو طو بيمونزيال ايت ايغال كوا ايت ايغال لو طو اللي هو سيمستريال اللي هو الكبير ها هو اللي بغيت نحسب على لو نومبر دي فوا. يعني كنقول 6 موا شحال فيها من 15 جوغ. 6 موا شحال فيها من 15 دونك 15 بلس 15 هي 1 موا ها جوج. يعني عاوتاني 15 بلس 15 ها هي 1 موا يعني 2 موا ها 4 ها 6 يعني 3 موا و 6 في جوج هي 12. هي 15 جوغ شحال فيها من 6 موا فيها 12 فوا. يعني الا جيتو تحسبوها بالصبع ديالكم غتلقاها هي 12 المره. يعني كتقسم على 12 ça veut dire semestre 6 mois شحال فيها من 15 jours. 15 plus 15 هي 1 mois يعني 2 fois. يعني 1 mois plus 1 mois يعني 2 mois كتولي 4 fois. 3 mois 6 fois. 4 mois 8 fois. 5 mois 10 fois و 6 mois هي 12 fois. هي اللي درنا هنا. وانا ديجا لو طو بيمونزيال عندي 3% وايضا انا بغيت لو طو سيمستريال. اذا هنا كندير لانفيرس يعني كنقول correspond le taux semestriel هو le taux bimensuel fois 12. donc هذه فريمون مهمه. اذا le taux bimensuel هو 0.03 fois 12 وكتلقى le taux semestriel. donc كنزيدكم اخر كا باش نكون ساليت. يعني هاد لو طو بروبورسيون لو طو ايكيفالون مازال ان شاء الله نخدم لكم على هاد لي زيكزارسيس. واصلا ملي غتخدم لي زيكزارسيس ديال لي زانيميتي لي زونطرا راه ما يمكنلكش تخدم دوك لي زيكزارسيس الا حولتي لو طو سوا بروبورسيون ايكيفالون. يعني هاد الشيء غتبقى تخدموا به في جميع لي زيكزارسيس ديال الماتفين. مهم غتخدموا بها يعني بقوه لا تبقاو تخدموا بها توليو كطيروا فيها. يعني ما بقاش عندكم فيها كاع مشكل لا ايكيفالون لا بروبورسيونيل. صافي في جميع لي زيكزارسيس كتخدموا بهاد لي طو ضروري. مي ضروري انا بغيت نعطيكم هاد لي زيكزامبل باش تفهموها مزيان. دابا هنا يقول كالكولي لو طو دو كوا. كالكولي لو طو مثلا كادريمستريال auto annuel de quoi de 4%. اذا هنا بغا لو طو كادريمستريال يعني auto de 4% proportionnel. ولا كيجي ديك بين قوسين utiliser لو طو بروبورسيونيل. utiliser يعني غتخدم له بلو طو بروبورسيونيل. بون هنايا شنو كدير؟ يعني كدير اون العلاقه هي نفسها لو طو كا هو لو طو سور كا يعني كوريسبون لو طو كا. اذا لو طو صغير اذا الصغير هنايا عندي هو واش 4 موا ولا الانيويل؟ بيان سور 4 موا الكادريمستريال. يعني تي كيو هو الصغير والكبير هو لو طو انيويل على لو نومبر دي فوا اللي هو العام شحال فيه من 4 موا فيه 3 فوا. يعني 3 فوا لو طو انيويل ديجا انا عندي دوني اللي هو 4%. اذا انا السؤال ديالي هو لو طو كادريمستريال. اذا كندير هو لو طو انيويل يعني 4% على 3
يعني وكنلقى لو طو كادريمستريال. ملي كنلقى كنعاود غير السؤال كنقول لو طو كادريمستريال او طو انيو دو 4% بروبورسيونيل سا في كو وكنحط يعني داك البورسونتاج. هذا هو لو كومونتير او لانتربريتاسيون. وبعدا نكون درت لكم لا بارتي ديال لو طو بروبورسيونيل و لو طو ايكيفالون اللي هي واحد لا بارتي مهمه بزاف. قالت لي اخر بارتي في الشابيتر 4 اللي هي لي زانتيري كومبوزي اللي هي الكابيتاليزاسيون اون طون كونتينيو، هي البارتي اللي بقات لي حتى غادي ندير لكم عليها لو كور، يعني العلاقه بلوس واحد بتي اكزومبل باش تفهموها. ونكون ساليت شابيتر 4 باش ندخل لكم في المعقول اللي هو شابيتر 5 اللي هي اهم شابيتر اللي هي لي زانويتي، او شابيتر 6 لي زومبران باش ملي نساليهم نبدا لكم ديريكتومون في لي زيكزارسيس دابليكاسيون او في الكوريكسيون دي زيكزام اللي من خلالهم غادي تعرفوا مزيان اي حاجه كتحط في ليكزام. يعني نخدم معكم جميع لي تروك اللي كيتحطوا في ليكزام. فشكرا على التتبع ديالكم معايا.